السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتكم مطبخ وتدابير اسمهان. صلوا على النبي المختار، اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبيباتي ما تنساوش انكم تدعوا للبابا، الله يرحمه بالرحمه، الله يرحمك يا بابا ويغفر لك ويجعلك من اهل الجنة ان شاء الله يا ربي، وينور لك قبرك ويوسعها عليك ان شاء الله يا ربي، قولوا امين. حبيباتي اليوم ما عنديش وصفه، رايحة نهضروا. تعرفوا الفيديوهات تاعي السابقة فيهم وصفات، فيهم تدابير، فيهم، وضمن الفيديوهات تاعي كانوا نهضروا على المصروف الشهري ولا يعني المصروف بصفة عامة. اليوم كانت وحده رسلت لي يعني في الخاص وقالت لي انا ماذا بيا وكان ديري لي طريقه اني نصرف بال10 ايام، تاع نروح نشري المصروف تاع شهر كامل ما خرجتش عليا. ماذا بيا وكان ديري لي كل 10 ايام نشري، واش ندير؟ واش هي الطريقة اللي راح نتبعها؟ راح نعطي لك الطريقة يعني اللي ربما رايحة تساعدك، و même انا ما نكذبش عليك راني بديت زعما نديرها كما نقولوا، راني نطبقها هذه الطريقة هذه. لكن قبل يعني ما تديري المصروف تاعك تاع 10 ايام، نقولوا يتسمى عندك ثلاث مرات في الشهر تشري المواد الغذائيه، ثلاث مرات في الشهر تشري الخضر، وعندك ثلاث مرات في الشهر تشري اللحوم تاعك. هذه هي. قبل ما تبداي في الاخر انا غادي ندير لك ايه، وقالت لي ال maximum تاعي عندي 3 ملايين، هذا هو حدي. هذه 3 ملايين قالت لك فيها المصروف، فيها الخضره، فيها المواد الغذائيه، فيها تخلص الماء، الغاز والضوء، تخلص. هذه قالت لك à part الويفي الزوج تاعها هو اللي يخلصه. انا واش درت لها؟ الحاجة الاولانية انك ديري liste تاعك تاع واش طيبي. نبداها ماشي كيفاش نصرف، لا، نبدا واش رايحة نطيب شهر complet. تما على اساس هذاك ال liste تاعك واش طيبي، تماك نديرو المصروف تاعنا واش نشريو واش ما نشريوش. parce que علاه؟ هي لما تروحي لل supérette ولا تروحي للحانوت ولا وتبداي تشري، غادي كما يقول لك تغلطي تغلطي وتشري سقايط، تشري، يتما تفوتي الميزانية تاعك. انت دروك عطيتيني مبلغ محدود، هذا المبلغ محدود انا قسمته لك على الطريقة التالية: 800 الف في ال10 ايام. هذه في ال10 ايام هنا قالت لك ما بين الزوج والزوجة 3 ملايين. donc واش يخدموا واش ما يخدموش الله اعلم. هذه هي. وانا واش قالت لي؟ 3 ملايين عندي نقسمها، bien sûr باينة راهي دس دايرة الادخار تاعها، لكن puisque هكذا ما غادي تدس والو. عندنا 3 ملايين ما بيناتهم، ما بين الزوج والزوجه. قلت لكم عندها 3 ملايين ما بيناتهم هما زوج. هذه 3 ملايين راح تقسمها. كيفاش نقسمها؟ درت لها كل 10 ايام لازمك تصرفي 800 الف. هذه 800 الف ما لازملكش تفوتيها. هذه 800 نحيت لها منها يعني مبلغ قليل قليل جدا، يعني صدقه صدقه. علاش؟ ولا لازم كون يا ربي 1000 فرانك في النهار، كما يقول لك تنحي عليك البلات، كما يقول لك حويطه، كما يقولوا الناس بكري، صدقه لابد منها. عندنا مواد غذائية درت لك فيها 250 الف في ال10 ايام. انا نقول لك هذه ماشي تاع شهر، هذه تاع 10 ايام. يتسمى عندك ها راهي هنا مصروف ما بين هادو كامل عندنا 2 ملايين و400 في الشهر. نحيت لك الضوء والغاز 150 الف في الشهر، يتسمى تلميها في 3 شهور عندك شحال؟ 300 450 الف، ça dépend هي واش شحال يجيك. 450 الف انا درت لك à peu près على حسابي، وهذه 450 يعني يبقى لي منها، تما اللي يبقى لك منها خليها de côté، ديريها في كاش الاخر حصاله. ولا عندنا الماء نحيت لك 100 الف كل شهر، يتسمى عندك كل 3 شهور تلمي 300 الف. الماء ما تبانليش انا بلي غادي تضيعي 300 الف ولا اكثر، normalement اقل والله اعلم. السياره، puisque قلتي لي عندكم سياره، نحيت لكم حق 300 الف، يعني l'essence تاعها والكل باش تمشاو بيها. ومن الاخر اللي من درت حساباتي 50 الف راح تقعد لك دسيها de côté. ولا شوفي واش ديري بها. هذه هي. يعني هنا نعاود نولي عندنا 800 الف في الشهر، في ال10 ايام عفوا. هذه 800 الف في ال10 ايام، نحينا منها قلنا 25,000، 25,000 صدقه، 250,000 مواد غذائيه، خضر وفواكه 250,000 في ال10 ايام، عندنا خبز وحليب 110,000، ولحوم شري دجاج ولا كفته ولا شوفي انت واش راكي حابه، 165,000 في ال10 ايام. يتسمى كون نضربوها في ثلاثة، طلع حسابك غادي تجيك هنا في 400,000 وشي حاجه، 400,000 شي حاجة غادي تشري لك. عفوا، الصوت تاعي راه بح. هذه هي. قلت لكم بصح انا على اي اساس درت. شوفوا، 10 ايام الاولى درت يعني واش طيب كامل. donc انا مين نقول لكم، انا قلتها لكم شحال نختار انا هاد الاخر ال système هذه تاع ندير ليستا. عفوا، قلت لكم انا هاد يعني القائمة هذه تاع الماكلة نديرها راني في فايت 10 سنين، بالك نقولوا 15 سنة ولا، وانا دايرتها هاد الطريقة هذه. كيفاش نقول لكم، معلقتها في الفريجيدير، في بعض الاحيان نطبقها نيشان كما يقول لك à la lettre، وفي بعض المرات لا. يعني ديت كما يقول لك فكره، بالك ما عنديش كذا ولا، بصح دروك puisque قلتي لي انت بال10 ايام، اللهم ندير لك انا 10 ايام هذه واش طيبي، 10 ايام الاخرى الثانية واش طيبي، وال10 ايام الثالثة واش طيبي، تما هاي 30 يوم عندك تاع شهر. وعلى هذا الاساس رايحة تشري المواد الغذائية تاعك. كيما نقولوا هاي لك انا درت 10 ايام الاولى درت العدس الاحمر. انا قلت لكم العدس الاحمر، العدس، اللوبيا والكل نطيبه في الصيف، ما عندي حاجة normal. bon، العدس الاحمر plus شلاضه، بيتزا carrée plus شلاضه تانيك. bon، ما تقولوا ديروش عليا بطاطا صفراء، هي بطا محمر plus شلاضه، فلفله مقليه. راكم تشوفوا، يعني نتوما ديروا واش يخرج عليكم، واش رايحين طيبوا، وعلى هذاك الاساس روحوا شريو، ماشي تشريو ومن بعد تروحوا ديروا la liste تاعكم. نشوفوا الحاجة الاخرى واش ديري. هاي لك كنا درنا واش نشري، واش ما نشريوش، المصروف، واش نطيبو، واش نشري عليها مواد غذائية 250,000. واش نشري؟ سكر، قهوه، ملح، بيض. بيض لازم كل 10 ايام عندك كرتونة تاع بيض. الزيت ما غاديش تشري بال5 لترات parce que ما غاديش يكفيوك دراهم. زعما راني هنا درت لك بالليترا، بالزوج لترات. هذه تاع، bon نشوفوا، هاي هذه تاع 10 ايام الاولى. عندنا 2 كيلو سكر، عندنا paquet قهوه، عندنا صحة ديو، parce que رانا دايرين هنا عندنا انا دايرين بوراك راكم تشوفوا، عندنا بيض، عندنا 2 لترات زيت، paquet spaghetti، paquet مقارون. هذا مقارون غادي يروح بيت الخزين. يعني عندنا شحال من حاجة غادي دوك تشوفوا تروح لي بيت الخزين من هاد الاخر، من هاد الطريقة اللي راني ندير لكم منها تكوني يعني تعرفي كيفاش الاخر. شوفي وقتاش يكون عندكم les promotions ولا تخفيضات، اذا كنت تشري من les supérettes اللي معروفين كما حنا في وهران راه عندنا يعني خيرات ربي من les supérettes راهم يديروا تخفيضات. انت يا روحي شوفي شري وديري على كدا كما يقول لك، خبي paquet مقارون، boîte طوماطيش، paquet سكر. هذه هي، خبيها في بيت الخزين. يجي نهار اللي ما غاديش تشري ودراهمات هادوك تلميهم تشريهم كاش حاجه. يعني هذه هي. هنا الخضرة كذلك، الفاكهه، donc نتيا واش تحبي تشري فاكهه، تشري ياغورت تشري. واللحوم جاتني انا نشري 50,000 كفته و100,000 دجاج، ويبقى منها 15,000. 15,000 حطيها في الحصاله تاعك. هذه بالنسبة parce que قلتي لي 3 ملايين. 3 ملايين ما نكذبوش على روحنا، 3 ملايين راهي كما يقول لك sur mesure، مخيطه نيشان. بالك بلي المعيشة راهي يعني غاليه، ولكن ندبروا ريساننا. انا وحده من الناس غادي نطبق هذا الاخر. انا هذا مين درته؟ درته للاخت اللي قالت لي عليه، وفي نفس الوقت درته لعمري، وغادي نطبقه معاكم. وغادي مين نشري كما يقول لك المواد الغذائية تاعي نقول لكم. شحال طاحت لي، شحال ما طاحتليش، est-ce que dépassيت ولا ما dépassيتهاش. من نشري الخضر كذلك نوري لكم، من نشري اللحوم نوري لكم. يعني هكذا باش نعطيكم فكره، وفي اخر الشهر راه غادي نقول لكم est-ce que تخرج عليا ولا ما تخرج، parce que انا موالفه نشري يعني المواد الغذائية تاع شهر complet، ومنها نشري ندس البيت الخزين، والخضره موالفه ب10 ايام هكذا. زعما هادي موالفه ب10 ايام. وشنو اللحوم نشري ضربه واحدة في الشهر، خطره في الشهر نشري الدجاج، نشري الكفتة الاخر والكل، à part اذا كاش مرقه زيده هذيك النهار هذاك نكونوا غادي ناكلو اللي نشريه. mais الدجاج والكل نشريه مرة في الشهر، نقية وندسه، نطرفه وندسه في المجمد ونقعد نجبد. هذه هي حبيباتي. هاد الاخت اللي قالت لي عليه، ان شاء الله نكون فدتك، وان شاء الله نكون يعني في المستوى. خواتاتي ما تنساونيش غير دعموني بال like وال partage والمشاركه. يعني ربما كاين اخوات تاني اللي يطبقوا هاد الطريقة هذه، يقولوا لي est-ce que ناجحة ماشي ناجحه، ومنا وهاك ونشوفوا. انا قلت لكم غادي نشاركها معكم، كما يقول لك كما نطبقها غادي نشاركها معكم ونشوفوا est-ce que تخرج عليا حتى اخر الشهر. رانا في août، septembre ان شاء الله، la fin septembre. كيما اليوم واش رانا le 26، رانا 26 اوت، 26 سبتمبر ان شاء الله. اذا كنا من الحيين راني نعاود ندير لكم فيديو ونقول لكم خرج عليا ولا ما خرج. هذه هي حبيباتي، وريت لكم les étapes اللي نتبعهم. ان شاء الله نكون فدتكم، وانتم فيدوني بالاراء تاعكم وبالافكار تاعكم ان شاء الله يا ربي. هذه هي حبيباتي، انا نقول لكم دلوقتي بقاو على خير، في امان الله ومع السلامه.